السلام عليكم. في كوكوط مينوت غادي نحطوا كميه تاع زيت، شويه تاع اللي هو زبده. انا كنت عندي دجاجه قلعت لها الجلد، قطعتها على اربعه وخليتها تقلى لي مع عود تاع القرفه ونجمه الارض ونص حبه عبصه ولا حبه عبصه. بعد ما يتقلى هذاك الدجاج نزيد لها الحرور، الملح، كركم، سكنجبير. كان عندي زعفران الحر اللي هو زعفران الشعر، تزيدوه عندكم، ما عندكمش معليش. نخلي هذوك اللي زيد يتقلاو لمده 2 3 دقائق، نمرق بالماء حامي ونخلي دروك الدجاج يطيب. بعد ما يطيب هذاك الدجاج غادي نقلعه في طبسين، نفس هذيك لاصوص. كان عندي هنا الحمص طايب، غادي نحطها في هذيك المرقه مده 5 دقائق ومن بعد نطفي صايب. دروك في طنجره ولا طاجين نحطوا كميه تاع الزيت مع زبده اللي هو الدهن، عود تاع القرفه، نجمه الارض. كانت عندي كونتيتي شابه طابسه، انا ديت هنا 4 مقطعين نخليهم يتقلاو لي غار. هنا ديت غير الصدر تاع الدجاج هو اللي فتته. غادي نزيد على داك البصل بعد ما ولا كراميليزي، نخلطهم بيان. وهنا كان عندي زبيب غسلته غايه الغايه مع شويه تاع القرفه بودر، خلطهم. ومن بعد غادي ندير لاصوص واحد 4 حتى 5 تاع ليلوش. هنا كان عندي مسكه الحره اللي تعطينا تعليكه بزاف شابه لهاد الماكله. غادي نطحنها كيما راكم تشوفوا في سربيته تكون مقيه. ومن بعد نخلط، نقص النار ونخلي دروك كلشي يتعسل. دروك كان عندي هادو المكسرات، نتوما دو اي نوع من المكسرات، بغا يكون غير واحد معليش. انا ديت هادو. الا كان عندكم بيستاش ديروا بيستاش، المهم ديروا صاي. غادي تطحنوهم شاورما، ما تخلوش رقيق بزاف، خليه شويه يغلط. هنا الطعام بعد ما فار لي تفويره الزاوجه غادي ندير له الدهن. ومن بعد نقسمه على زوج، يعني الواحد يقعد نورمال والزوج هو اللي نزيد له المكسره. صحن التقديم نحطوا النورمال من تحت، من بعد نديروا هذاك الدجاج بالبصل، من بعد نردموه ولا ندفنوه بهذاك الزوج اللي فيه المكسر. يعني هذا الطبق سموه المدفون في الغرب الجزائري. صدقني بالله هي لا غادي تاكل وتترشح برو ماكس تاعنا. يا ما تبقاش تراطيه باسكو بزاف شباب. ليسونسيال جربه، بارطاجيه بصحتك. سلام عليكم.